أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأغطش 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 ليلها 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 وأخرج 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 وأغطش ليلها وأخرج ضحاها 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 وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض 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 بعد ذلك بعد ذلك بعد ذلك والأرض بعد ذلك دحاها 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 والأرض بعد ذلك دحاها أخرج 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 منها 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 أخرج منها ماءها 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 أخرج منها ماءها ومرعاها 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 أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال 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 أرساها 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 والجبال أرساها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها صدق الله العظيم.